عمرو عبد الله عبد الرسول البحيري، 32 سنة. هو كان قدام مجلس الشعب وكان مع مجموعة من المتظاهرين وكده، وبعدين جت الساعة 12 بالليل فوجئ إن الجيش نزل وهجم عليهم وكده، وكان في الدكتورة ليلى سيف وكانت شاهدة على الواقع، والدكتور تقدم، كانوا شاهدين على الواقع وشافوا كل حاجة. وتاني يوم فوجئنا إن الجيش يعني اعتذر وقال إن هو هيفرج عن الناس اللي هو مساكهم، ودي كانت مجموعة قلة من الجيش هي اللي عملت كده. فوجئنا إن عمرو اتحاكم وأخد 5 سنين. شفته بعد ما اتقبض عليه تقريبا. هو اتمسك يوم 26، عرفنا الكلام ده من الجرايد. حاولت ان انا اعرف مكانه ما قدرتش. وصلت له يوم 27، عرفنا ان هو عنده محاكمه، يعني هم قالوا لنا ان محاكمته يوم 15. فوجئنا ان هو اتحاكم يوم 27 واخد 5 سنين وودوه سجن الاستئناف. كانت اول زياره بعد 4 ايام من محاكمته. كان واضح عليه اسلوب اللي هو اتضرب واتسحل. كان في اصابات، كان عنده جرح قطعي في راسه، وللاسف كان الجرح متلوث، ما حدش اهتم بيه او حاول ان هو يعالجوه. وكان متبهدل، يعني حتى الهدوم اللي هو بتاعته اللي هو المفروض ان هو لابسها لقيتها متغيره ومتقطعه. يعني حسيت فعلا ان هم زي ما كانوا بيصوروه في الجرايد وكده، ان هو كاتبين بلطجيه، قدروا ان هم يوصلوا المنظر العام بتاعه ان هو كده، بحيث يطلعوهم في الصور في الجرايد فعلا زي ما بيقولوا بلطجيه وكده. وكان ما كانش لدرجه لما شفته ما عرفتوش من اثار التعذيب اللي هو كان فيها. لا حد اتصل بينا ولا حد عرفوا لنا مكانه. انا قدرت ان انا اعرف مكان عمرو بالصدفه، يعني ان هو موجود في اداره التحريات العسكريه، وده ان يدل ان موجود في التحريات العسكريه. معنى كده ان كان في ناس ملكي في المظاهرات تبع التحريات العسكريه. وعمرو لما كلمته قال ان اللي مسكوه الجيش وناس لابس ملكي، وانه يبقى موجود في التحريات العسكريه معنى كده ان كان في مدنيين من التحريات العسكريه موجوده. وجدت ان الوادي الجديد بعيد عن القاهره في حدود 600 700 كيلو، يعني بمعاناه في السفر. فطبعا لما رحت زرته هناك حسيت ان المجلس العسكري قاصد ان هو مش يعذب شباب الثوره بس، لا، ده بيعذب الاهالي. ان انا اطلع من القاهره الساعه 10 بالليل اوصل هناك الساعه 6 الصبح، واتني واقف في الشارع من 6 لغايه الساعه 12 الظهر في عز الشمس في مكان في صحراء عشان اخش له زياره. فكان ده تعذيب للاهالي، تعذيب نفسي ليهم، تعذيب لشباب الثوره ذات نفسهم اللي ممسوكين. والله انا والدتي راحت مره معايا، بس والدتي ست كبيره ووالدي راح معانا. بس عمرو يعني طبعا هو شاف المكان، اصر ان والدتي ما تجيش تاني، لان والدتي يعني فعلا تعبت، يعني عندها السكر وضغط وكده، والمشوار قاسي عليها جدا. وطبعا لما شافت عمرو اول مره انهارت. فعمرو اصر انها ما تجيش، ولا انا مش اقل من الشهداء اللي ماتوا، او انا ممسوك في حاجه، يعني حاجه تشرف وحاجه كويسه. فيمكن ده اللي مخليها نوعا ما هاديه وعارفه ان عمرو صابر. يعني والله احنا يعني بعد اقاله، يعني بعد ما الرئيس السابق مبارك اتنحى او كده، كلنا تطلعنا ان خلاص، ان يعني الثوره ماشيه في الاتجاه السليم، وان الناس يعني المتطلبات بتاعت الشعب وبتاعت الشباب انها حق، وان لازم انها هيبدا البص ده لنظره سليمه. فوجئنا بعد كده ان العكس بيحصل، ان في عناد تام من المجلس العسكري، ان في حاجات بتحصل، يعني وسمعنا عن فلول وسمعنا عن حاجات، يعني في حاجات بقت تحصل اكتر ما كان النظام موجود. في حاجه يعني كون ان اخويا ما اتمسكش ايام مطالبه اقاله رحيل مبارك واتمسك بعد رحيل مبارك، فاذا في حاجه مش طبيعيه بتحصل. فيه ناس قاصده ان ده يحصل، انها تخوف الشباب وانها توقف يعني الثوره. وان سمعنا ان بعد كده ان مخزون الاكل بدا يقل، وان مش عارف ايه، وان الناس دي بتهدد الوقف الاحتجاج مسيره البلد، والكلام ده مش سليم. فطبعا احنا كلنا بقينا مذهولين لان الكلام ده كله حصل، يعني والمفروض ان يبقى الامور هدت.
ففوجئنا ان عمرو اتاخد، وان اكتر من 12,000 في الفترة اللي هي من بعد إقالة رحيل مبارك ممسوكين في السجون. فطبعا بدأ تفكيرنا يتغير وبقينا نقلق للي جاي. المجلس العسكري في البداية قال أنا قلبا وقالبا مع الثورة، فوجئنا لغاية دلوقتي إن مفيش أي حاجة بتحصل من متطلبات الثورة قامت بيها. فالمجلس العسكري يعني إحنا بنحب المجلس العسكري، بس المجلس العسكري اللي بيحاول ما يخليناش إحنا نحبه. لما شفت عضو المجلس العسكري بيضرب تعظيم سلام للشهداء أنا عيني دمعت، وعرفت إن إحنا كلنا مع الثورة. بقاء عمرو البحيري واللي زيه في المعتقل لحد دلوقتي بيبعت رسالة عكسية وخطيرة، رسالة لا يمكن نقبلها لا جيش ولا شعب. أدانت المحاكم العسكرية 12,000 مدني منذ قيام الثورة. أوقفوا المحاكمات العسكرية للمدنيين وأعيدوا محاكمة المسجونين منهم أمام قاضيهم الطبيعي. لا للمحاكمات العسكرية للمدنيين.